عليكم خوتي، معكم toujours امين ايمور. خوتي مي تشوفوا ال look هذا مشي تقولوا زعما ماله هذا هبل ولا اسمه، والله الا نوضوا لي جنان تاع فاكهة في راسي. وشوفوا انا كي راني انا tellement que راني باغي اني بان نوضتهم منا. بن عمي اليوم sujet على الصحافة الجزائرية. Bon خوتي، لينا راحوا لي شوية صاي عينيا ولا normal ني بان راحوا كاع. بالمناسبة بغيت نقول لكم نهنئ رياض محرز على التتويج تاع احسن لاعب في ال Premier League. Mais خوتي انا مانيش باين نهضر على محرز، محرز ما بيني وبينه والو. انا باين نهضر اليوم على الصحافة. والصحافة كي نجبدو الصحافة نبدو بالصحافه العالمية، par exemple الصحافة الانجليزية اللي الحدث راه عندها تم. البارح محرز من عطاوه هذيك la coupe هضروا عليه شوية، غدوه ان شاء الله في ال journal هضروا c'est bon وفرا الدنيا وبداو يهضروا سوجيات واحد اخرين. اما الصحافة الجزائرية انا ما فهمت والو، غادي منا ومنا غير شهر رمضان وبالك من شهر رمضان والقدام، بالك رمضان الجاي ثاني نلقاهم غادي يقعدوا يهضروا محرز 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 محرز. وال problème ماشي زعما par exemple راهم يهضروا على محرز، معليش يهضروا على محرز، بصح كي تكمل لكم الهضرة على محرز علاه تقعدوا تتجبدوا فيه صحاب محرز، ام محرز، خالته، العساس تاعهم، l'auto اللي فات عليهم. كيما البارح هضروا على محرز، اليوم على يا لا حمبو صديق محرز منعاته هليكوبتر. وانا شا دخلني في صديق محرز؟ ربي سهل عليها وبيتفشلوه. حبك بلي هضره بزاف واعرة وتجيب العين، السيد راه ما راش يرقد على بالكم، خلوه يريح. Par exemple راك في فيسبوك هكا تزابي تزابي تطلع لك صحيفة journal كدبيستان par exemple، هي تروح هذاك الرابط شي كاتبيني ام محرز لا تريد له ان يلعب في برشلونة. مين تدخل داخل تلقى ام محرز قالت لهم بارك الله فيكم وان شاء الله ولدي يقعد وين راه باغي تما يزيد يلعب شوية في انجليز parce que فرجت عليه توكا. بصح هي ما جبدتش برشلونة على تكذبوا. هي بنادم على بالك بلي la journée كاع راه يدير في الفيسبوك، تسمع غير فيسبوك فيه برامج واحدة اخرى، تشوف واحد بارطاجا فيديو منها واحد فيديو منها. Mais البارح اخوتي انا ما فهمت والو. انا البارح حسبت رياض محرز راه غير هو ami معايا، غير انا ورياض وفاميته، تصاوري غير زابي رياض محرز رياض محرز رياض محرز رياض محرز رياض محرز رياض محرز. Mais ça y est الصحافة الجزائرية على بالنا بلي محرز دا احسن لاعب. روحوا جهة واحدة اخرى، روحوا جيبوا لنا اخبار ساره اللي تعرفوها غير نتوما وتقسموها بيناتكم، بالكم ما تهفوا فينا. ياو هضروا في المفيدة اخوتي، هبلتونا هبلتونا. هذا التشكيل هذا ما خصناش حنايا. هضرونا قال فتح مصنع غادي يدخل 20,000 خدام، جيب CV تاعك ولا تخدم. قال راهي كاينه 100 امراة راهي باغية تتزوج باطل، راه خاصنا 1000 امراة و1000 راجل، راه كاين واحد بيزوجهم في سبيل الله، راه عندنا بناو 5000 ولا 10,000 سكنه راهم باغيين يقسموها على الناس اللي تزوجت غير البارح ولا البارح. هذه اخبار ساره، هذه نتبعوها ونطيحوا ونوضوا كاع ونفرحوا كاع. محرز محرز ودروك غادي تشبعوا محرز منا غير قامت القيامة. محرز استيقظ باكرا ولم يجد معجون أسنانه، فربما فاردي هو اللي دهله. محرز راح للسوق بغى يشري تشينة بصح لقاها غير صغيرة. صديق محرز خرج برا ومنعته سيارة من نوع سامبول. محرز رقد شوية retard البارح. محرز استيقظ باكرا. محرز أكل. محرز ما بغاش ياكل. محرز شرب. محرز شرب زوج خطرات. محرز ما بغاش يشرب. هذه أخبار تافهة تافهة تافهة. هاو مسكين دروك هذاك إبراهيمي مشيت أنا كنت داير له كيما هكا ودروك عمك باش تهضروا عليه. ها براهيمي يسجل هدف، براهيمي ريال مدريد، براهيمي برشلونة، براهيم جبتوا له رقاد direct مسكين. على بالك بلي راه يعاون بيده باش يلعب باش يدريبلي. على بالك بلي براهيمي كان كي يبقى له ثلاث جواله يسرحها normal ويماركيك. سي محمد جبتوا له الفشله دروك ولات الدوخه تشده، tellement هضرتوا عليه بزاف ولا مسكين كي يشد البالون ولا يجوا واحد الصوالح في راسه ما كاش. Par exemple كي يبغي يدريبلي واحد تجي في راسه يا حقا نسيت ماشي الروز، او يا او الخبز ما على باليش لا كاين في الدار، يا خلي الطاقة محلولة ودوك يدخل لي القط ياكل لي اللحم. هادو صوالح هادو ولاو يجوا في راسه parce que علاه هضرتو عليه بزاف اخوتي. كيما مقني مسكين، ها بن عمي مقني deuxième زيزو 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 ضربتوه ب coup de ciseaux للسبيطار تاع قاطر direct للسبيطار، من تما. Directement سنيا في قطر مسكين. لعب مع équipe سموها الخويا، من بعد سنيا مع équipe سموها بويا، من بعد سنيا مع équipe سموها كلبه، من بعد سنيا مع équipe سموها محاجب، من بعد مع équipe سموها باب، وهذا سموها طاوة، وهذا سموها بلاكا. يا بن عمي تبهدل داك مقني. ايوا شبا نديرو، هذا هو le niveau تاعنا. ماشي راك انا حاجة بغيت نقولها لك محرز خويا، والله العظيم لا حنا نبغوك كشعب ورانا نتبعو فيك ورانا نبغو les styles، وان شاء الله تروح équipe واحدة اخرى ثاني نتبعوك وكاع. شوف لك كاين واحد الحاجة بغيت نقولها لك يا محرز، احرز احرز من الصحافة تاعنا، parce que نهار غادي تغلط وتجيبي interview تقول لهم ما نهضرش معاكم، غرقت خويا غرقت. يولوا لك كيما هكا يخرجوا لك النيبان. محرز كنت لاعب قوي وكنت عاقل وكنت بوبون، بس الآن طحت من قلوبنا وكل الجزائر لا تحبك، وبديت تفريمي وحاسب روحك، واحنا اللي كبرناك واحنا اللي وكلناك واحنا اللي لبسناك واحنا اللي عطيناك شرينا لك الصباط على البالون، واحنا اللي علمنا لك البالون، واحنا اللي علمناك تهدر، واحنا اللي ديناك الانجليز، واحنا اللي هضرنا مع les Anglais، احنا اللي لعبناك في البارسا، احنا اللي لعبناك في الريال، احنا اللي لعبنا في جوفنتيس، وحنا اللي غادي ندوك القطر. ايا voilà خوتي، فيديو تاعنا كملت. ومحرز خويا حنا نبغوك، والشعب الجزائري يبغيك sans pitié، يبغيك قلب ورب، وهو اللي دير فيه ثقة، jamais يدور عليك، parce que راك مفرحنا في l'équipe nationale، راك مفرحنا في l'équipe تاعك، وراك مشرفنا. نقول لك bonne continuation ان شاء الله، وتزيد تدي championnat ان شاء الله، والعام الجاي نشوفوك في un grand club، وتزيد الالقاب وتزيد les titres، وان شاء الله تولي اكثر من ميسي واكثر من كريستيانو. Tu mérites خويا parce que تستاهل، وحنا ما ندوروش عليك. امالي نقول لك pour la fin، احرز يا محرز، وميدو راه محسن sûr بولا zéro، الشعر هذاك غير ودعه. هيا تشاو، بارطاجو.